مرحبا بكم في قناة أم هشام للإعلانات العقارية. جبت لكم شقة ممتازة للبيع، مدينة سلا سعيد حجي أخوتي. جات في موقع جد ممتاز أخوتي، هادئ، نعاس يديك النعاس كما تنقولوا، ما شاء الله اللهم بارك. شقة غزالة مصلوحة، كتكون لينا من جوج ديال الغرف، séjour، مطبخ ودوش ومرحاض اكرمكم الله واعزكم دائما، وصالون. كما كتشوفوا اخوتي الشقة غزاله مصلوحه نقية، الاصلاح ديالها راقي ما شاء الله اللهم بارك، عندها مضويه ومشمسه ما شاء الله اللهم بارك. كما كتشوفوا اخوتي كتكون لينا من الغرفة الاولى، شوفوا تبارك الله اصلاح، شوفوا تبارك الله الشرجم الالومنيوم مع ال rideau تبارك الله صلاح به، زائد فيها البلاكار في الحيط اخوتي غزال الالومنيوم، زائد كلشي فيها راقي، المرافق ديالها زوينين اخوتي ما شاء الله اللهم بارك. كما قلت لكم اخوتي وكنأكد عليها، كتكون لينا من جوج ديال الغرف، مطبخ، séjour، صالون ودوش وحمام اكرمكم الله واعزكم دائما. شوفوا تبارك الله البلاكار في الحيط غزال صلاح به، فيه الفوق والتحت الالومنيوم، فيه المراية، شوفوا الباب الخشب، شوفوا الفوق الباب كاين ال installation ديال التلفازه والخيوطه ديال التلفازه، اللي بغى يدير التلفازه فوق الباب غتجي غزاله في هذا البيت. زائد اخوتي ال séjour حتى هو فيه ال installation ديال التلفازه والخيوط ديال الضو، كلشي فيها معاود. زائد الغرفة الثانية حتى هي فيها الخيوطه ديال ال installation ديال التلفازه تبارك الله صلاح عن به. الغرفة الثانية حتى هي كتضمن النافذة. ضربوا لي اخوتي على الاصلاح، ضربوا لي على الجمالية ديال هاد الشقة، ضربوا لي على كلشي. زائد ان الموقع ديالها جد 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 ممتاز اخوتي. ثمن البيع اخوتي باش ما نطولش عليكم، ثمن البيع اخوتي 57 مليون، محفظة فيها النص ديال السطح، يعني اصلا جات في منزل حر اخوتي، تيتكون من R+2، يعني النص ديالك ديال السطح، يعني 50% النص ديال السطح ديالك اخوتي، حق ديالك في السطح. زائد دار حره اخوتي، فيها ما فيهاش السكان بزاف، الاصلاح ديالها راقي، مضويه، مشمسه، كلشي غزال، ما فيها لا غمال، ما كيجيها لا غمال حتى شي حاجة، دايرة بها الشمس من جميع النواحي. زائد اخوتي تبارك الله شوفوا هاد الغرفة تبارك الله كبيرة صلع به اللهم بارك. انا كيعجبني بحال هكا انسان كيشري واحد الحاجة كيعاود يقدمها في احسن حله، هذه هي احسن حاجة. شكرا لكم هاد الناس هادو اللي كيفكروا في هاد التفكير هكا، يعني هنا عشان نقول بحال هكا، يعني انسان اللي شراها غيدخل وغيسكن، ما غيعاود لا ضو لا ما لا شراجم لا حتى شي حاجة، غتدخل غتسكن. زائد اخوتي انها محفظة، شوفوا تبارك الله اللون البنفسجي الفاتح مع البني ديال الشرجم، اللون ال marron ديال الشرجم عطى واحد الرونق جميل صلاح به. زائد ان اخوتي الحي ديالها نقي، الحي راقي ونقي تبارك الله صلاح به. شوفوا تبارك الله الهدوء التام، الهدوء الهدوء الهدوء. كما كتشوفوا اخوتي الديور كلهم R+2، R+2، نص ديال السطح ديالك تبارك الله صلاح به. كلشي تبارك الله غزال. النافذة شوف كاع ما كتبين، دايرين هاد الشرجم زوين، عندهم الحق رديت البال، الشرجم كاع ما كيبين. شوفوا R+2، ما شاء الله الهدوء، وكاين اتساع ما بين دار ودار، كاين الزنقة ما شاء الله متسعه 12 متر كنظن. كما كتشوفوا اخوتي كاين séjour تبارك الله صلاح به كبير، يهز جليسه ولا salle à manger، المهم يقدر يهز جليسه زائد salle à manger الماكلة تهزها تبارك الله صلاح به. الصالون حتى هو كبير، شوفوا تبارك الله المطبخ حمقني، المطبخ غزال، كيتضمن النافذة، فيه البلاكارات الفوق والتحت، ال potager كاين بلاصة الثلاجة، بلاصة الماكينة الصابون، شوفوا كما كتشوفوا كاين الرخامه Galaxy، هذيك الرخام ديالو خطير واعر كيعجبني، اللون الاسود مع ال marron عطى واحد الرونق جميل ما شاء الله، مع الزليج ديال الحيط عطى رونق جميل. كما كتشوفوا اخوتي الرخامه غزاله، اللافافو غزال، كاين بلاصة الماكينة الصابون، بلاصة الفران، بلاصة كلشي على حقو طريقو اخوتي. زائدة تبارك الله صلاح به، كلشي غزال اخوتي. اللي عجباتو اخوتي الشقة يتواصل مباشرة عبر الرقم اللي كنخليه لكم في صندوق الوصف او في ال commentaire، اللي بغاها وبغى يجي يشوفها مرحبا عبر ال commentaire اخوتي، نخلي لكم الرقم، واخا صندوق واخا هكاك راه كنخلي لكم الرقم في بداية الفيديو وفي صندوق الوصف. كما كتشوفوا اخوتي البلاكارات غزالين، كلشي زوين ما شاء الله اللهم بارك. هاد الشقة ما فيها ما يتعب، حتى الثمن اخوتي جد مناسب باش انك تلقى شقه في دار حره فيها R+2 والنص في السطح، راه قليل اخوتي، قليل مع الثمن 57 مليون كما قلت لكم. كنأكد على الحاجة اخوتي كما قلت لكم، مضويه مشمسه، الشراجم اخوتي ديال الغرف قنيطريين، يعني الشمس تضرب ليهم في الصباح، ديال الصاله والمطبخ قبليين اخوتي. شوفوا تبارك الله المطبخ غزال ما شاء الله اللهم بارك. خوتي طلب. فضلا وليس امرا اخوتي، خليو الاشتراك في القناة ديالنا باش يوصلكم كل جديد. عندنا عروض جد ممتازة في القادم وكنحاول نحطهم في اقرب وقت اخوتي. راه غير الوعكه الصحية اللي جاتني، الله يحفظنا ويحفظكم، هي اللي عكزتني شوية. اما راه عندي عروض جد ممتازة، كل حاجة كنحاول نسبق اللي مهم، كنسبق العروض اللي غزال بحال هاد العرض ديال هاد الشقة، راه ما كاينش بحالو. راه قليل فين تجي فرصة ديال هاد الشقة بحال هاد الثمن. والثمن دائما اخوتي تنقول لكم تيكون قابل للتفاوض، زائد انها اخوتي محفظة. كما كتشوفوا كاين في هاد البلاصة كاين لافافو، كاين دوش ومرحاض، اكرمكم الله واعزكم دائما. كلشي تبارك الله غزال. شوفوا ثاني كاين بلاكار في الدوش غزال. شوفوا تبارك الله الزليج عطا واحد الرونق جميل صراحة، عجبني هذا الزليج كاين كلشي ما شاء الله، اللهم بارك على حقه وطريقه ما شاء الله، اللهم بارك. اصلاح ديالها راقي. دخل واسكن، دخل واسكن، ما عندك ما تزيد، ما عندك ما دير حتى اضافه، ما عندك ما تزيد. اقول لك من غير حتى الصباغه مصبوغه ما شاء الله، اللهم بارك. كاين هاد لافابو، كاين تحته عاوتاني بلاكار اخوتي. كلشي غزال اخوتي. فضلا اخوتي وليس امرا، كنعاودها اخوتي، اشتركوا لي في القناة باش يوصلكم كل جديد. شوفوا المرحاض الثانية la salle de bain، المرحاض اكرمكم الله اعزكم الله. كاين ال chauffe-eau ديال الضو. شوفوا تبارك الله غزال كلشي اللي بغيتيه موجود ما شاء الله، اللهم بارك. حتى جاو مقابلين مع بعضياتهم، جاو فدار كاينه مقابلين مع بعضياتهم، عطاو واحد الرونق جميل ما شاء الله، اللهم بارك. الجليج ديال الحيط عجبني صراحة، عجبني غزال صراحة، ما شاء الله. المهم مصلوحه على الذوق، يعني مصلوحه، يعني خاسرين عليها ومصلوحه بذوق رفيع صراحة. دايرين واحد الانسجام في الالوان مع الباب، مع كلشي يعني كاين تناسق كما تنقولوا، تناسق في الالوان مع الصباغه مع الزليج، كلشي متناسق مع بعضياته الحمد لله. كما قلت لكم اخوتي الفرصة كتجي مرة في العمر كما كنقولوا. هاد الشقة راه ممتازة، 57 مليون، قريبه لجميع المرافق الضرورية اللي كنحتاجو في حياتنا اليومية، ثمن قابل للتفاوض، محفظة. عندك النص ديال السطح اخوتي، النص ديال السطح زائد الشقة اخوتي. فين غتلقاو هادشي؟ فين غتلقاوه؟ المهم الثمن جد ممتاز. جات في سعيد حجي اخوتي، قرب عمارة غيتا، موقع جد ممتاز. الصاله هي غزاله مصبوغه، فيها النافذة، كاع المرافق ديال الشقة تبارك الله فيهم النوافذ غزاله ما شاء الله، اللهم بارك. كما كتشوفوا اخوتي كلشي ما شاء الله في هاد الشقة غزال. انا عجباتني ما شاء الله، الكبس لا من ناحية الكبس، لا من ناحية الصباغه، لا من ناحية ال installation ديال الضو، لا ناحية ديال عاوتاني المطبخ، كل حاجة شاده بلاصتها، البلاكارات، بلاصة الماكينة، بلاصة الثلاجة، كوزينه جات مربعه تحط فيها salle à manger، كلشي تبارك الله صلع بي اخوتي. ما تنساوش اخوتي متابعه القناة ديالنا باش يوصلكم كل جديد، فضلا وليس امرا. خليو الاشتراك ديالكم، خليو لينا شي تعليق زوين بحالكم، تفاعل اخوتي، فضلا تتشجعونا باننا نزيدوا نقربوا لكم هذه الخدمة العقارية المتوفرة في مدينة سلا وبعض الخطرات حتى في مناطق مجاوره اخوتي. الشقة ما فيها ما يتعب، تنأكد على الثمن 57 مليون اخوتي. فين غتلقاو؟ شوفوا تبارك الله ال séjour القبص في الحيط، تجي فيه جليسه راقية ما شاء الله. وانا عارفه الناس المغاربة ذوقهم رفيع في الفراش، يعني اللي غيفرش هاد الشقة غيحمقها. خليتكم على خير اخوتي ويومكم سعيد. ما تنساوش الاشتراك في القناة ديالنا باش يوصلكم كل جديد، مع تفعيل زر الجرس، مع تخليو لنا شي تعليق زوين. يومكم سعيد وفي فيديو قادم ان شاء الله.